ايش بيك يا معلم؟ عندك جرحى، ايش بيك؟ متواعد ولا ابو كي يوقف، عم بالك ساعد يوم بالاقساط، فلوس موجودة. زين تو تروح. متواعد بغيت شكليته تبارك اليوم. على عيناي. بدوي قلبك. السلام عليكم. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. ايش بيكم ما حد رد؟ ما تقولوا لي السلام فلوس. خلنا غير مكاني. ضربني على عيني. السلام عليكم. وعليكم السلام. لك عيني نازل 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 عمو. تدرون شلون زواحيف، تدرون شلون زواحيف، تدرون شلون زواحيف. اوه قال عرف وانا ما شايد، انا غلس. هلا مصطفى. هلا حبيبي، شلونك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ شو اخبارك؟ الله يحفظك، شلونك بعد؟ شلونك بعد؟ ها شلون؟ لا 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 والله اسمع، هذه كروه عليه والله كروه عليه. ايش بيك؟ ازعل وياك والله. والله انت لو ولد بس لبونا كروت على والديكم. طيب بس صرف عندي 25. اخوي عامر اركب الخطر، الله لا تضرك. لا يا الله. ها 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 ها. اخوي عامر اركب الخطر، الله لا تضرك. لا يا الله. ها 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 ها. الله الله الله. هذا اخوكم نصير طفي، شاب عراقي عايش بالنمسا صار له فترة طويلة، عنده قناة على اليوتيوب ينزل عليها فيديوهات منوعة، مقالب، تحديات، فلوقات. اشتركوا بقناته، رابط القناة تلقونه بالوصف.